سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديده، فطيره مالحه كتجي غزاله البنات ولذيذه بحشوه لذيذه بزاف، كتجي بنينه بزاف البنات. نتمنى تجربوها. دابا نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال الفطيره كنحتاجو هنايا 2 كيسان كبار عامرين ديال الدقيق فورز، عندي هنا كاس معمر ديال الفينو، عندي هنايا الحليب باش غادي نجمع هاد الدقيق، عندي هنايا نص معلقه ديال الخميره ديال العجينه، درت معاها معلقه صغيره ديال السنيده ودرت معاها الحليب وخليتها تتفاعل. عندي هنايا معلقه كبيره ديال لاموطارد والملحه وواحد الساشي ديال خميره الحلوى. بالنسبه للحشوه عندي هنايا صدر ديال الدجاج مقطع قياس اللي بغيتو، انا درت هنايا 150 غرام. عندي هنا 2 كورجيطات محكوكين طوال هكا، عندي بصله مقطعه رقيقه، عندي خيزو حتى هو محكوك هكايا طويل، عندي الزعتر الربيع، عندي الفرماج حمر محكوك، عندي الثومه البزار والملح باش غادي ندير هاد المكونات وزيت الزيتون. ناخذ هاد السلافه بسم الله، نزيدو عليها الخماره ديال الحلوه هكا، نزيدو الفينو، غادي نزيدو شويه من هاد الثومه هادي، غير شويه اللي عندها الثومه بودره ديرها، انا ما توفرتش ليا درت ثومه عاديه. نديرو هنايا 3 المعالق ديال زيت الزيتون، معلقه لاموطار كبيره. بالنسبه للاخوات اللي ما توفرش لهم الحليب يمكن لكم ديروا حليب بودره. ناخذ شويه ديال الزعتر غير شي شويه ماشي بزاف، غادي نحكوه هكايا بيديا، غادي نديرو حتى هويا في لاباط هكا، قياس ديال معلقه صغيره ديال الزعتر كيعطي واحد النسبه زوينه. دابا غادي نزيد هاد الحليب اللي فيه الخميره ديال العجينه بعد ما دابت وتفاعلت واحد شويه. لما بغيناش هاد الفطيره تجي منفوخه بزاف خلطوا هاد المكونات هكا، كتحتاج لا دلك لا والو، كتخلطوها وديروها في واحد البلاستيكه صافي وكتطلق، تاخذش وقت بحال هكايا. نخلطو غير بالمعلقه، نزيدو الحليب حتى تجمع لينا العجينه، تكون واحد العجينه رطبه متكونش قاصحه بحال هكا. نزيدو الحليب صافي بحال هكا، صافي هذا هو القياس ديال الحليب. مابقاوش نزيدو وغتبدا تلصق، غادي نجمعوها مزيان. ديك الساعات نديروها في الميكا، نجمعوها مزيان، هي غتشرب هذاك الفينو عاوتاني غادي يشرب. دابا غنجمعها بيديا، نجمعوها بحال هكا، نديروها في البلاستيكه بحال هكا، وغادي نديروها في البلاستيك الغذائي وغادي نخليوها غادي تطلق. جمله نديرو فيها البصله هي الاولى، نزيدو عليها التوابل كاملين، نديرو عليها شويه ديال الثومه، متكثروش الثومه بزاف البنات، نديرو عليها شويه ديال الربيع غير النص غادي نزيدوه في الاخير باش تطلق واحد النسمه زوينه. غادي نزيدو شويه ديال الابزار والملح زيتون غير فاش نشحروا هاد البصيله، صافي شويه ديال الزعتر بحال هكا، نحكوه بهذا الشكل هذا كيعطي نسمه زوينه.
البصله ونزيدو عليها الدجاج، نزيدو الدجاج ونشحرو حتى هنايا باش ياخد النكهه ديال هاد العطريه اللي درنا. داك الزعتر كيطلق واحد النسمه زوينه. من بعد ما تشحر الدجاج غادي نزيد الخيزو حتى هويا مع هاد المكونات، نخليوه ينزل ونزيدو القرعه. دابا نزيد القرعه، خلطو هادشي كله القرعه، شحر حتى هنايا. دغيا كينزلو، ما تزيدو حتى شي حاجه البنات، ديروا شويه من العطريه الملحه وداكشي، حتى هاد الخضره ما كاينش بزاف، يعني الا زدتو الملحه ولا شي حاجه تقدروا تملحوه. صافي دابا غادي نطفيو عليها ونخليوها تبرد، بردات الحشوه مزيان تماما. غادي نزيدو عليها دابا شويه ديال الزعتر باش تبقى النسمه الاخيره فيه، ما تزيدوش بزاف عاوتاني، غير شويه، نص معلقه صغيره. هنايا غنزيدو هاد القزبر اللي بقى لينا حتى هو باش يعطي النسمه ديالو. خلطوا هادشي مزيان. دابا نزيدو الفرomاج، نخليو شويه للتزيين من الفوق بحال هكا. غادي نخلطو حتى تبرد الحشوه البنات باش ما يذوبش لكم الفرماج، باش يبقى بحال هكا. بغينا حنا يذوب وسط الفطيره. صافي بحال هاد الشكل. نجبدو العجينه ديالنا من البلاستيك، نخرجوا منها داك الهواء بحال هاد الشكل. راه دغيا بدات كتخمر، حنا ما درناش فيها بزاف ديال الخميره، ما بغيناش تجي غليظه. صافي على هاد الشكل هذا بحال هكايا. غادي نطلقوها، نديرو شويه ديال الزيت في الرخامه ونطلقوها بحال هكا. غادي نطلقوها مزيان، نخليوها ترتاح واحد شويه باش تساعدنا في الطليق. بالنسبه من يكونوا نطلقوا فيها، نطلقوها من الجناب ونخليو الوسط غليظ، الوسط يبقى غليظ ونطلقوها من الجناب. الجناب يكونوا رقاق. انا غنقول لكم في الاخير علاش، باش منين نديروا الحشوه هذوك الجناب فاش كنجمعوهم كيوليو غلاظ، والوسط ها هو كما كتشوفوا كيبقى غليظ، والوسط كيتقطع. باش ما تقطعش لينا العجينه كنتفاداو هذاك الشيء اللي غادي يخرج لينا. يعني كنطلقوها من الجناب، نرقوها من الجناب ونخليوها من هنا شويه غليظه بهذا الشكل. نطلقوها مزيان. صافي دابا ملي طلقنا هاد العجينه نديرو الحشوه الوسط، ديما الوسط حاولوا غير نوزعوها غير شي شويه ماشي بزاف، كامله على الشكل. انا نخدم ايديا هكا بهذا الشكل. نديروها على قد هذاك العجينه اللي خلينا غليظه بحال هكا. دابا غادي نجمعوا واحد الفطيره هكايا بهذا الشكل. دوك الجنيبات كلهم نشدوهم، ما نخليو حتى شي جنب بحال هكا. نقرصوها مزيان، سوديوها، حاولوا نقرصوها مزيان باش
ما تخرجش لينا الحشوه بحال هكا. دابا ناخذ مول ولا صينيه ولا لاطا اللي بغيتو، غنزول الزيت. دابا غادي ندير فيها الفطيره بحال هكا، غادي نخليها ترتاح واحد شويه باش ملي نطلقها تساعدني في الطليق بحال هكا كامله مزيان بحال هكا. دابا ناخذ الشريطه درتهم من العجينه على هذا الشكل هذا، نلصقوهم نعملوا هذه الفطيره هكا على هذا الشكل بحال هكايا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. ابيض البيض زدت عليه واحد شويه ديال الخل، يعني قطرات ديال الخل، حركته مزيان على هذا الشكل صافي. وكدهنوا به هاد الفطيره صافي. من بعد ما دهنت الفطيره كامله غادي نزينها بحبوب السمسم، يعني بذور السمسم جنجلان على هذا الشكل. اللي بغا دير بافو كاين ليها ديرو على هذا الشكل هذا. الشكل هذا درت ليها مربعات ديال السمسم، ودوك المربعات الاخرين غنديرو فيهم الفرماج محكوك، فرماج احمر. بلا ما ديروا موتزاريلا البنات ما كيجيش زوين، ديروا هكايا بحال هكايا على هذا الشكل كاع دوك جنيبات بحال هكا على هذا الشكل هذا صافي. الفران طيب، وهذا هو الشكل النهائي ديال الفطيره ديالنا. كتجي غزاله البنات، محمره وزوينه، كتجي بنينه بزاف. واحد شويه كتشوفوا كيف كتجي مقرمشه، كتجي مقرمشه البنات، كتجي لذيذه البنات. شوف كيفاش كتجي من الداخل، فرماج دايب. الا عجبتكم الوصفه ديالي ما تنساوش ديروا لي جيم لا فيديو، والبنات اللي دخلوا معنا جداد ديروا ابوني باش يوصلكم ديما الجديد، وبالصحه والراحه.